بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جاءني سؤال قال: قرأت أن الإمام أصله عربي جعفي ونسب البخاري للولادة فيها فقط، فما حجة هذا؟ نقول الذي قرأته لهذا الرجل أخطأ. الصحيح أنه بخاري الأصل، وإنما نسب إلى الجعفي. طبعا والجعفي قبيلة عربية من سعد العشيرة، ونسب إلى الجعفي بالولاء، لأن أبو اليمان والد البخاري أسلم على يد هذا الجعفي الذي مر معنا، جده عبد الله بن محمد المسندي اللي مر معنا في الرواية الأولى، فنسب إليه ولاء، فهو الجعفي ولاء. أما أنه عربي الأصل فلا، هذا هو الصحيح. طبعا وبعضهم ينكر هذا وهذا، وأيا كان فهو إمام الأئمة وشيخ الحديث بلا منازع، عربي أعجمي على أي أساس؟ لا فرق لعربي على أعجمي إلا بالتقوى. ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. بعض الناس يفرح أنه من آل البيت من الأشراف. لا تفرح يا أخي الكريم، أكبر واحد من الأشراف في نار جهنم والعياذ بالله، وقد توعده الله في القرآن الكريم: تبت يدا أبي لهب وتب. عم النبي صلى الله عليه وآله وسلم من آل البيت ومن أعمام النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ومع هذا في نار جهنم. وبلال الحبشي رفعه الله عز وجل فأصبح مؤذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ورأى النبي صلى الله عليه وسلم وسمع خشخشة نعليه بالجنة. فالقضية ليست قضية نسب، وإنما هي قضية إيمان. ولهذا قالت الأعراب: آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. فأيا كان، لأن هذه مسألة مبحوثة طويلة، وبعضهم يقول أن كل الأئمة الستة هم عرب أصل وهكذا، ولكن هذه المسائل يا أحبة والله لا تزيد ولا تنقص. المهم أن نعرف سنة الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم، وأن ننتبه لها كما انتبهوا لها، ونتركنا من الأشراف ومن خولان بن عامر ومن فلان وفلان وفلان. إيه والله يا أحبة، والله ضيعتنا. احنا ما نقول أن الإنسان يترك نسب، ولكن العمل العمل. نعم. بسم الله، تفضل. أحسن الله إليكم. أحسن لكم لا تسألوا، ترى إذا سألتم بنأخذ بدل السنة سنتين. طيب. بالمناسبة كنا في مجلس النسائي في ينبع، فكان في واحد من الشباب يسأل، جالس عندي هنا أمامي، يسأل ما تمر نقطة من النقاط البسيطة اللي يسأل فيها. فقلت له أنا من باب المداعبة، هذا أول مجلس، قلت له: شوف والله لو أتابع أسئلتك والله ما نختم من النسائي. فما أدريتم، بطل أسئلة، ما عاد سأل نهائيا. فوجدته بعد الدرس اليوم الثاني، قلت له: يا أخي الحبيب ما عاد شفتك تسأل. قال: خفت منك. يقول: لا والله بس نبغى نخلص. قلت له: لا اسأل، بس أنا أمزح معك ترى. الله يسعدكم ويبارك فيكم. وأنا ذكرت هذه للدعابة، كان مشايخنا الشيخ أحمد الحازمي وشيخنا الشيخ الباكلي يقولون لي: كان بعض مشايخنا ما يبدأ الدرس إلا بعد ما يأتينا بنكتة ولا لغز يضحكنا، يعني بدل طالب العلم وجهه سمح، ما هو مقطب الجبين. أيوة لازم، لأنك تأخذ حديث النبي صلى الله عليه وسلم: وتبسمك في وجه أخيك صدقة.
يا أحبة هذه حسنات بالمجان. اضحك، ما أنت خاسر لا ريال ولا ريالين ولا بتعشي أحد إذا ضحكت، صح؟ طيب تفضل. أحسن الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبأسانيدكم حفظكم الله تعالى إلى الإمام البخاري رحمه الله تعالى قال في كتابه الصحيح: باب من سمع شيئا فراجع حتى يعرفه. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت لا تسمع شيئا لا تعرفه إلا راجعت فيه حتى تعرفه، وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حوسب عذب. قالت عائشة: فقلت: أوليس يقول الله تعالى: فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ قالت: فقال: إنما ذلك العرض، ولكن من نوقش الحساب يهلك. باب ليبلغ العلم الشاهد الغائب. قال ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني الليث قال حدثني سعيد عن أبي شريح أنه قال لعمرو بن سعيد وهو يبعث البعوث إلى مكة: إذن لي أيها الأمير أحدثك قولا قام به النبي صلى الله عليه وسلم الغد من يوم الفتح، سمعته أذناي ووعاه قلبي وأبصرته عيناي حين تكلم به، حمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس، فلا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما ولا يعضد بها شجرة، فإن أحد ترخص لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها فقولوا: إن الله قد أذن لرسوله ولم يأذن لكم، وإنما أذن لي فيها ساعة من نهار، ثم عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس، وليبلغ الشاهد الغائب. وقيل لأبي شريح ما قال عمرو قال: أنا أعلم منك يا أبا شريح لا يعيذ عاصيا ولا فارا بدم ولا فارا بخربة. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا حماد عن أيوب عن محمد عن أبي بكرة ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم قال: فإن دماءكم وأموالكم، قال محمد: وأحسبه، قال: وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا، ألا ليبلغ الشاهد منكم الغائب. وكان محمد يقول: صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ذلك، ألا هل بلغت؟ قالها مرتين. باب إثم من كذب على النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا علي بن جعد قال أخبرنا شعبة قال أخبرني منصور قال: سمعت ربعي بن حراش يقول: سمعت عليا يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تكذبوا علي، فإنه من كذب علي فليلج النار. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن جابر بن شداد عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه قال: قلت للزبير: إني لا أسمعك تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يحدث فلان وفلان. قال: أما إني لم أفارقه، ولكن سمعته يقول: من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار. قال حدثنا أبو معبد قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز قال: أنس: إنه لا يمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار. قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة أنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. هذا أول حديث ثلاثي للإمام البخاري هنا. حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع. هؤلاء ثلاثة بينه وبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن أبي حصين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تسموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي، ومن رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل في صورتي، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. باب كتابة العلم. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن مطرف عن الشافعي عن أبي جحيفة قال: قلت لعلي: هل عندكم كتاب؟ قال: لا، إلا كتاب الله أو فهم أعطيه رجل مسلم أو ما في هذه الصحيفة. قال: قلت: فما في هذه الصحيفة؟ قال: العقل وفكاك الأسير ولا يقتل مسلم بكافر. قال حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن خزاعة قتلوا رجلا من بني ليث عام فتح مكة بقتيل منهم قتلوه، فأخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم فركب راحلته فخطب فقال: إن الله قد حبس عن مكة القتل، أو قال الفيل، شك أبو عبد الله، وسلط عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم والمؤمنين، ألا وإنها لم تحل لأحد قبلي ولم تحل لأحد بعدي، ألا وإنها حلت لي ساعة من نهار، ألا وإن ساعتي هذه حرام لا يختلى شوكها ولا يعوض شجرها ولا تلتقط ساقطتها إلا لمنشد، فمن قتل فهو بخير النظرين.
إما أن يعقل وإما أن يقاد أهل القتيل. فجاء رجل من أهل اليمن فقال اكتب لي يا رسول الله، فقال اكتبوا لأبي فلان. فقال رجل من قريش إلا الإذخر يا رسول الله، فإننا نجعله في بيوتنا وقبورنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إلا الإذخر إلا الإذخر. قال أبو عبد الله يقاد بالقاف. فقيل لأبي عبد الله أي شيء كتب له؟ قال كتب له هذه الخطبة. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال أخبرني وهب بن منبه عن أخيه قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول ما من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد أكثر حديثا عنه مني إلا ما كان من عبد الله بن عمرو، فإنه كان يكتب ولا أكتب. وتابعه معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما اشتد بالنبي صلى الله عليه وسلم وجعه قال ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده. قال عمر إن النبي صلى الله عليه وسلم غلبه الوجع وعندنا كتاب الله حسبنا، فاختلفوا وكثر اللغط فقال قوموا عني لا ينبغي عندي التنازع. فخرج ابن عباس رضي الله عنهما يقول إن الرزية كل الرزية ما حال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين كتابه. باب العلم والعظة بالليل. قال حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة عن معمر عن الزهري عن هند عن أم سلمة وعمر ويحيى بن سعيد عن الزهري عن هند عن أم سلمة قالت استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقال سبحان الله ماذا أنزل الليلة من الفتن وماذا فتح من الخزائن. أيقظوا صواحبات الحجر فرب كاسية في الدنيا عالية في الآخرة. باب السمر في العلم. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن سالم بن أبي بكر بن سليمان بن أبي حثمة أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم العشاء في آخر حياته فلما سلم قام فقال أرأيتكم ليلتكم هذه فإن رأس 100 سنة منها لا يبقى ممن هو على ظهر الأرض أحد. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم قال سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بت في بيت خالتي ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم عندها في ليلتها، فصلى النبي صلى الله عليه وسلم العشاء ثم جاء إلى منزله فصلى 4 ركعات ثم نام ثم قام ثم قال نام الغليم أو كلمة تشبهها ثم قام فقلت عن يساره فجعلني عن يمينه فصلى 5 ركعات ثم صلى 2 ركعتين ثم نام حتى سمعت خطيطه وقال خطيطه ثم خرج إلى الصلاة. باب حفظ العلم. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إن الناس يقولون أكثر أبو هريرة ولولا يأتيان في كتاب الله ما حدثت حديثا ثم يتلو إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات إلى قوله الرحيم إن إخواننا من المهاجرين كان يشغلهم الصفق بالأسواق وإن إخواننا من الأنصار كان يشغلهم العمل في أموالهم وإن أبا هريرة كان يلزم رسول الله صلى الله عليه وسلم بشبع بطنه ويحضر ما لا يحضرون ويحفظ ما لا يحفظون. قال حدثنا أحمد بن أبي بكر أبو مصعب قال حدثنا محمد بن إبراهيم بن دينار عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه وقال قلت يا رسول الله إني أسمع منك حديثا كثيرا أنساه. قال ابسط رداك فبسطته قال فغرف بيديه ثم قال ضمه فضممته فما نسيت شيئا بعده. قال حدثنا إبراهيم المنذر قال حدثنا ابن أبي فديك بهذا أو قال غرف بيده فيه. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعائني فأما أحدهما فبثثته وأما الآخر فلو بثثته قطع هذا البلعوم. هناك علوم ما تنشر بين الناس، هناك أشياء كما قال أتريدون أن يكذب الله ورسوله، ولهذا هذا من هذا الباب الإمام أبو هريرة بعض العلم بثه وبعض العلم لما يبثه. بعض الناس لا يتورع من ذكر بعض الأشياء التي ما يعقلها الناس، ولهذا لا تحدث الناس إلا بما يعقلون. نعم. أحسن الله إليكم. قال باب الإنصات للعلماء. حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني علي بن مدرك عن أبي زرعة عن جرير أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له في حجة الوداع استنصت الناس فقال لا ترجعوا بعد كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. باب ما يستحب للعالم إذا سئل أي الناس أعلم فيكيل العلم إلى الله. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال أخبرني سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس إن نوفا البكالي يزعم أن موسى ليس بموسى بني إسرائيل إنما هو موسى آخر فقال كذب عدو الله. حدثنا أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم قام موسى النبي خطيبا في بني إسرائيل فسئل أي الناس أعلم فقال أنا أعلم فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه فأوحى الله إليه أن عبد من عبادي بمجمع البحرين هو أعلم منك قال يا ربي وكيف به فقيل له احمل حوتا في مكتل
فإذا فقدته فهو ثم فانطلق بفتاه يوشع بن نون وحملا حوتا في مكتل حتى كان عند الصخرة ووضعا رؤوسهما وناما فسل الحوت من المكتل فاتخذ سبيله في البحر سربا. وكان لموسى وفتاه عجبا فطلق بقية ليلتهما ويومهما فلما أصبح قال موسى لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. ولم يجد موسى مسا من النصب حتى جاوز المكان الذي أمر به فقال له فتاه أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت. قال موسى ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا. فلما انتهينا إلى الصخرة إذا رجل مسجى بثوب أو قال تسجى بثوبه فسلم موسى فقال الخضر وأنى بأرضك السلام. فقال أنا موسى. فقال موسى بني إسرائيل قال نعم. قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا. يا موسى إني على علم من علم الله علمنيه لا تعلم أنت وأنت على علم علمكه لا أعلمه. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. فانطلقا يمشيان على ساحل البحر ليس لهما سفينة فمرت بهما سفينة فكلمهما أن يحملوهما فعرف الخاضر فحملوهما بغير نول. فجاء عصفور فوقع على حرف السفينة فنقر نقرة أو نقرتين في البحر فقال الخضر يا موسى ما نقص علمي وعلمك من علم الله إلا كنقرة هذا العصفور في البحر. فعمد الخضر إلى وحي من ألواح السفينة فنزعه فقال موسى قوم حملونا بغير نول عمدت إلى سفينتهم فخرقتها لتغرق أهلها. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت. فكانت الأولى من موسى نسيانا فانطلق فإذا غلام يلعب مع الغلمان فأخذ الخضر برأسه من أعلاه فاقتلع رأسه بيده فقال موسى أقتلت نفسا زكية بغير نفس. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال ابن عيينة وهذا أوكد. وانطلق حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال الخضر بيده فأقامه. فقال له موسى لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك. قال النبي صلى الله عليه وسلم يرحم الله موسى لوددنا لو صبر حتى يقص علينا من أمرهما. باب من سأل وهو قائم عالما جالسا. قال حدثنا عثمان قال أخبرنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن أبي موسى قال جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ما القتال في سبيل الله فإن أحدنا يقاتل غضبا ويقاتل حمية. فرفع إليه رأسه. قال وما رفع إليه رأسه إلا أنه كان قائما فقال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله عز وجل. باب السؤال والفتي عند هذا الرجل قيل هو لاحق بن ضميرة الباهلي. قيل هو لاحق بن ضميرة الباهلي. نعم. أحسن الله إليكم. قال باب السؤال والفتيا عند رمي الجمار. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن الزهري عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم عند الجمرة وهو يسأل فقال رجل يا رسول الله نحرت قبل أن أرمي. قال ارمي ولا حرج. قال آخر يا رسول الله حلفت قبل أن أنحر. قال انحر ولا حرج. فما سئل عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. باب قول الله تعالى وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. قال حدثنا قيس بن عبس قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال بين أنا أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في خريب المدينة وهو يتوكل على عسيب معه فمر بنفر من اليهود فقال بعضهم لبعض سألوه عن الروح وقال بعضهم لا تسألوا لي لا يجيء فيه بشيء تكرهونه. فقال بعضهم لا نسألنه. فقام رجل منهم فقال يا أبا القاسم من الروح فسكت فقلت إنه يوحى إليه فقمت فلما انجلى عنه فقال ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتوا من العلم إلا قليلا. قال الأعمش هكذا في قراءتنا باب من ترك بعض الاختيار مخافة أن يقصر فهم بعض الناس عنه فيقع في أشد منه. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الأسود قال قال لي ابن الزبير كانت عائشة تسير إليك كثيرا فما حدثتك في الكعبة. قلت قالت لي قال النبي صلى الله عليه وسلم يا عائشة لولا قومك حديث عهدهم. قال ابن الزبير بكفر لنقضت الكعبة فجعلت لها بابين باب يدخل الناس وباب يخرجون ففعله ابن الزبير. باب من خص بعلم قوم دون قوم كراهية ألا يفهموا. وقال علي يحدث الناس بما يعرفون أتحبون أن يكذب الله ورسوله. قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن معروف بن خربوذ عن أبي الطفيل عن علي فحدث. الطفيل هو عامر بن واثلة وهو آخر من مات من الصحابة في سنة 110. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم معاذ رديفه على الرحل قال يا معاذ بن جبل قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قالها ثلاثا. قال ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله
وأن محمد رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال يا رسول الله فلا أخبر به الناس فيستبشروا؟ قال إذن يتكلوا. وأخبر بها معاذ عند موته تأثما. قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر. أرداف النبي صلى الله عليه وسلم كم هم؟ من هو الرديف أولا؟ اللي يركب خلف الرجل على الدابة، حصان أو حمار أو بغل أو غيره أو جمل أو غير ذلك. طيب كم أرداف النبي صلى الله عليه وسلم؟ جمعهما بالمندة في كتاب جزء، نيفا و30 صحابي أردفهم النبي صلى الله عليه وسلم، والحقيقة أنهم أكثر من ذلك، فبعض أهل العلم جمع أكثر مما جمع ابن مندة، وجزء ابن مندة مفقود. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال سمعت أنسا قال ذكر لي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. قال لا أبشر الناس؟ قال لا إني أخاف أن يتكلوا. باب الحياء في العلم. وقال مجاهد لا يتعلم العلم مستح ولا مستكبر. وقالت عائشة نعم النساء نساء الأنصار لم يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبيه عن زينب ابنة أم سلمة عن أم سلمة قالت جاءت أم سليم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن الله لا يستحي من الحق، فهل على المرأة من غسل إذا احتلمت؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأت الماء. فغطت أم سلمة تعني وجهها وقالت يا رسول الله وتحترم المرأة؟ قال نعم تربت يمينك، فبما يشبهها ولدها. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وهي مثل المسلم. حدثوني ما هي؟ فوقع الناس في شجر البادية ووقع في نفسي أنها النخلة. قال عبد الله فاستحييت فقال يا رسول الله أخبرنا بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي النخلة. قال عبد الله فحدثت أبي ما وقع في نفسي فقال لأن تكون قلتها أحب إلي من أن يكون لي كذا وكذا. باب من استحيا فأمر غيره بالسؤال. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن الأعمش عن منذر الثوري عن محمد بن الحنفية عن علي قال كنت رجلا مذاء فأمرت مقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم فسأله فقال فيه الوضوء. باب ذكر العلم والفتيا في المسجد. قال حدثني قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثنا نافع مولى عبد الله بن عمر بن الخطاب عن عبد الله بن عمر أن رجلا قام في المسجد وقال يا رسول الله من أين تأمرنا أن نهل؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم يهل أهل المدينة من ذي الحليفة ويهل أهل الشام من الجحفة ويهل أهل نجد من قرن. وقال ابن عمر ويزعمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ويهل أهل اليمن من يلملم. وكان ابن عمر رضي الله عنه يقول لم أفقه هذه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب من أجاب السائل بأكثر مما سأله. قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا سأله ما يلبس المحرم؟ فقال لا يلبس القميص ولا العمامة ولا السراويل ولا البرنس ولا ثوب مسه الورس ولا أو الزعفران، فإن لم يجد النعلين فليلبس الخفين وليقطعهما حتى يكون تحت الكعبين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الوضوء. باب ما جاء في الوضوء وقول الله تعالى إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. قال أبو عبد الله وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن فرض الوضوء مرة وتوضأ أيضا مرتين وثلاثا ولم يزد على الثلاث، وكره أهل العلم الإسراف فيه وأن يجاوزوا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. باب لا تقبل صلاة بغير طهور. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ. قال رجل من حضرموت ما الحدث يا أبا هريرة؟ قال فساء أو ضراط. باب فضل الوضوء والغر المحجلون من آثار الوضوء. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد بن أبي هلال عن نعيم المجمع قال لقيت مع أبي هريرة رضي الله عنه إلى ظهر المسجد فتوضأ فقال إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. باب لا يتوضأ من الشك حتى يستيقن. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب عن عباد بن تميم عن عمه أنه شكى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة فقال لا ينفتل أو قال لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. باب التخفيف في الوضوء. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال أخبرني قال ابن علي بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ ثم صلى وربما قال ضجع حتى نفخ ثم قام وصلى. ثم حدثنا أبي سفيان مرة بعد مرة عن عمرو عن كريب عن ابن عباس قال بت عند خالتي ميمونة ليلة فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل فلما كان في بعض الليل قام النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ من شن معلق وضوءا خفيفا يخففه عمرو ويقلله وقام يصلي فتوضأت نحو مما توضأ ثم جئت فقمت عن يساري وربما قال سفيان عن شمالي فحولني فجعلني عن يميني ثم صلى ما شاء الله ثم اضطجع فنام حتى نفخ ثم أتاه المنادي فآذنه بالصلاة فقام معه إلى الصلاة فصلى ولم يتوضأ.
قلنا لعمرو إن ناسا يقولون إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه. قال عمرو سمعت عبيد بن عمير يقول رؤيا الأنبياء وحي ثم قرأ إني أرى في المنام أني أذبحك. باب إسباغ الوضوء. وقال ابن عمر إسباغ الوضوء الإنقاء. وقال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن موسى بن عقبة عن قريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد أنه سمع يقول دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة حتى إذا كان بالشعب نزل فبال ثم توضأ ولم يسبغ الوضوء. فقلت الصلاة يا رسول الله؟ فقال الصلاة أمامك. فركب فلما جاء المزدلفة نزل فتوضأ فأسبغ الوضوء ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب ثم نخ كل إنسان بعيره في منزله ثم أقيمت العشاء فصلى ولم يصلي بينهما. باب غسل الوجه باليدين من غرفة واحدة. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو سلمة الخزاعي منصور بن سلمة قال أخبرنا ابن بلال يعني سليمان عن زيد بن يسار عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه توضأ فغسل وجهه فأخذ غرفة من ماء فمضمض بها واستنشق ثم أخذ غرفة من ماء فجعل بها هكذا أضاف إلى يده الأخرى فغسل بهما وجهه ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بهما يده اليمنى ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بهما يده اليسرى ثم مسح برأسه ثم أخذ غرفة من ماء فرش على رجله اليمنى حتى غسلها ثم أخذ غرفة أخرى فغسل بها رجله يعني اليسرى ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. باب التسمية على كل حال وعند الوقاع. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم بن الجعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما يبلغ النبي صلى الله عليه وسلم قال لو أن أحدكم إذا أتى أهله وقال بسم الله اللهم اجنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فقضي بينهما ولد لم يضره. باب ما يقول عند الخلاء. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. تابعه ابن عرعرة عن شعبة وقال غندر عن شعبة إذا أتى الخلاء. وقال موسى عن حماد إذا دخل. وقال سعيد بن زيد قال حدثنا عبد العزيز حمادان أليس كذلك؟ حماد بن وحماد بن. طيب كيف نعرف حماد هنا هو ابن زيد ولا ابن سلمة؟ خذوا هذه القاعدة. إذا أطلق حماد في البخاري فمن هو حماد؟ حماد بن زيد هو ابن زيد، وذلك عند أهل الحديث بحسب من أطلقه، ننظر لمن أطلقه. فإذا كان الذي أطلقه يروي عن حماد بن زيد فهو حماد بن زيد، وإذا كان من أطلقه يروي عن حماد بن سلمة فهو حماد بن سلمة. فإذن هنا من هو الذي أطلق؟ سليمان بن حرب ومحمد بن الفضل العالم. هؤلاء إذا أطلقوا فإنهم يريدون حماد بن زيد. طيب وإذا أطلق إسماعيل التبوذكي كذلك حماد فهو يقصد حماد بن سلمة. وكذلك إذا أطلق ذلك الحجاج بن منهال فإنه يقصد حماد بن سلمة. وكذلك الثالث إذا أطلقه هدبة بن خالد. هؤلاء الثلاثة إذا أطلقوا فهم يريدون حماد بن سلمة، والأولين إذا أطلقوا فإنهم يريدون حماد بن زيد. نعم. إذن هنا من الذي أطلق؟ موسى. من هو موسى؟ موسى بن إسماعيل التذبوكي. إذن هذا من هو؟ بن سلمة. نعم. أحسن الله إليكم. قال وقال سعيد بن زيد قال حدثنا عبد العزيز إذا أراد أن يدخل. باب وضع الماء عند الخلاء. قال حدثنا عبد الله بن محمود قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا ورقاء عن عبيد الله بن أبي يزيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل الخلاء فوضعت له وضوءا. قال من وضع هذا فأخبر فقال اللهم فقهه في الدين. باب لا تستقبل القبلة بغائط أو بول. من الطرائف أن حماد بن سلمة تزوج 70 امرأة ولم يولد له، لأنهم قالوا أنه من الأبدال، والأبدال لا يولد لهم. حديث الأبدال طبعا وفيه مقال. نعم. مات سنة 167 هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. أحسن الله إليكم. قال باب لا تستقبل القبلة بغائط أو بول. طلابي كم تزوجوا ولا باقي عزابية؟ ها؟ موحدين أو خائفين؟ طيب. أحسن الله إليكم.
قال باب لا تستقبل القبلة بغائط أو بول إلا عند البناء جدار أو نحوه. قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يولها ظهره وشرقه أو غريبه. باب من تبرز على لبنتين. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن حبان عن عمه واسم بن حبان عبد الله بن عمر أنه كان يقول إن ناسا يقول إذا قعدت على حاجتك فلا تستقبل القبلة ولا بيت المقدس. فقال ابن عمر عبد الله بن عمر لقد التقيت يوما على ظهر بيت لنا فرأيت الرسول صلى الله عليه وسلم على لبنتين مستقبلا بيت المقدس لحاجته فقال لعلك من الذين يصلون على أوراقهم فقلت لا أدري والله. قال مالك يعني الذي يصلي ولا يرتفع عن الأرض يسجد وهو لاصق بالأرض. باب خروج النساء إلى البراز. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الذي قال حدثني عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم كنا يخرجن بالليل إذا تبرزنا إلى المناصع وصعيدنا في يحو فكان عمر يقول النبي صلى الله عليه وسلم احجب نساءك فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل. فخرجت سودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ليلة من الليالي عشاء وكانت امرأة طويلة فنادى عمر ألا قد عرفناك يا سودة حرصا على أن ينزل الحجاب فأنزل الله آية الحجاب. قال حدثنا زكريا وقال حدثنا أبو سامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قد أذن أن تخرجن في حاجتكن. قال هشام يعني البراز. باب التبرز في البيوت. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمي واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال التقيت فوق ظهر بيت حفصة لبعض حاجتي فرأيت الرسول صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستدبر القبلة مستقبل الشام. باب قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا يحيى عن محمد بن يحيى بن حبان عن واسع بن حبان اخبرنا عن عبد الله بن عمر اخبره قال لقد ظهرت ذات يوم على ظهر بيتنا فرأيت الرسول صلى الله عليه وسلم قاعدا على بيتنا مستقبل بيت المقدس. باب الاستنجاء بالماء. قال حدثنا ابو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة عن ابي معاذ واسمه عطاء بن ابي ميمونة قال سمعت انس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج لحاجته اجيء وانا وغلام معنا داود من الماء يستنجي بالماء. باب من حمل معه الماء لطهوره. وقال ابو الدرداء ليس فيكم صاحب النعلين والطهور والوساد. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن ابي معاذ هو عطاء بن ابي ميمونة قال سمعت انس يقول كان الرسول اذا خرج لحاجته تبعت انا وغلام منا معنا إداوة من ماء. باب حمل العنزة مع الماء في الاستنجاء. قال حدثنا محمد بن شاذ قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عطاء بن ابي ميمونة انه سمع انس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فاحملنا وغلام إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. تابع النضر وشاذان عن شعبة العنزة عصا عليها زج. باب النهي عن الاستنجاء باليمين. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام هو الدستوائي عن يحيى بن ابي كثير عبد الله بن ابي قتادة عن ابي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا شرب احدكم فلا يتنفس في الاناء واذا اتى الخلاء فلا يمس ذكره بيمينه ولا يتمسح بيمينه. باب لا يمسك ذكره بيمينه. اذا قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الاوزاعي عن يحيى بن ابي كثير عن عبد الله بن قتادة عن ابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا بال احدكم فلا ياخذن ذكره بيمينه ولا يستنجي بيمينه ولا يتنفس في الاناء. باب الاستنجاء بالحجرات. قال حدثنا احمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن حلب بن سعيد بن عمرو المكي عن جده عن ابي هريره رضي الله عنه قال اتبعت النبي صلى الله عليه وسلم وخرج لحاجته. يا احبه هنا قال محمد بن يوسف. محمد بن يوسف للامام البخاري شيخين كلاهما محمد بن يوسف. محمد بن يوسف اثنان وكلاهما من مشايخ البخاري. فالأول ابن واقد الفريابي. الأول محمد بن يوسف بن واقد الفريابي سكن قيسارية من أهل خراسان. سمع الثوري والأوزاعي ومالك ابن مغول. هذا من هو الفريابي. طيب والثاني محمد بن يوسف بن أحمد أبو أحمد البيكندي. هذا حدث عن سفيان بن عيينة وعبد الأعلى بن مسهر وأبو أسامة وأحمد بن يزيد الحراني. إذا رأينا الثلاثة الأولين فإن المقصود به الفريابي، وإذا رأينا الثلاثة الآخرين سفيان وقال محمد بن يوسف فهو من؟ بيكندي. إذن فرقوا يا أحبة، ولهذا أهل الحديث يفرقون بين هؤلاء. كلاهما محمد بن يوسف، ولكن الأول محمد بن يوسف الفريابي والثاني محمد بن يوسف البيكندي. نعم.
أحسن الله إليكم. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال اتبعت النبي صلى الله عليه وسلم وخرج لحاجته فكان لا يلتفت فدنوت منه فقال أبغني أحجارا أستنفض بها أو قال نحوه ولا تأتني بعظم ولا روث فأتيت بأحجار بطرف ثيابي فوضعتها إلى جنبي وأعرضت عنه فلما قضى أتبعه بهن. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال ليس أبو عبيدة ذكره ولكن عبد الرحمن بن أسود عن أبي أنه سمع عبد الله يقول أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أتيه ب3 أحجار فوجدت حجرين والتمست الثالثة فلم أجده فأخذت روثة فأتيته بها فأخذ الحجرين والقى الروثة وقال هذا ركس باب الوضوء مرة. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن زيد بن هذا من هو؟ البيكندي. طيب والحديث الأول اللي قبل قليل الفريابي، أيوة، لأنه روى عن الأوزاعي وهذا روى عن سفيان. نعم. أحسن الله إليكم. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما قال توضأ النبي صلى الله عليه وسلم مرة. باب الوضوء مرتين. قال حدثنا حسين بن عيسى قال حدثنا يوسف بن محمد قال حدثنا فليح بن سليمان عن عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرتين. باب الوضوء ثلاثا. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثني إبراهيم بن سعد عن بشاب أن عطاء بن يزيد أخبره أن حمران مولى عثمان أخبره أنه رأى عثمان بن عفان دعا بناء فأفرغ على كفيه 3 مرار فغسلهما ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنشق ثم غسل وجهه 3 ويديه للمرفقين 3 مرار ثم مسح برأسه ثم غسل رجليه 3 مرار إلى الكعبين ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. عن إبراهيم أنه قال صالح بن كيسان قال ابن شهاب ولكن عروة يحدث عن عمران فلما توضأ عثمان قال لا أحدثكم حديثا لولا آية ما حدثتكموه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يتوضأ رجل يحسن وضوءه ويصلي الصلاة إلا غفر له ما بينه وبين الصلاة حتى يصلي. قال الآية إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات. باب الاستنذار في الوضوء ذكره عثمان وعبد الله بن زيد وابن عباس رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن زهري قال أخبرني أبو إدريس أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من توضأ فليستنثر واستجمر فليوتر. باب الاستجمار وترا. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم لينثر ومن استجمر فليوتر. إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يده قبل أن يدخلها في وضوئه فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. باب غسل الرجلين ولا يمسح على القدمين. قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال دخل في النبي صلى الله عليه وسلم عنا في سفرة سافرنا فأدركنا وقد أرهقنا العصر فجعلنا نتوضأ ونمسح على أرجلنا فنادى بأعلى صوته ويل للعقاب من النار. قالها 2 أو 3. باب المضمضة في الوضوء. قال ابن عباس وعبد الله بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عطاء بن يزيد عن حمران مولى عثمان بن عفان أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إناء فغسلهما 3 مرات ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه 3 ويديه للمرفقين 3 ثم مسح براسه ثم غسل كل رجل 3 ثم قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوء هذا وقال من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. باب غسل العقاب. وكان ابن سيرين يغسل موضع الخاتم إذا توضأ. قال حدثنا آدم بن أبي ياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه وكان يمر بنا والناس يتوضأون من المطرة قال أسبغوا الوضوء فإن أبا القاسم صلى الله عليه وسلم قال ويل للعقاب من النار. باب غسل الرجلين في النعلين ولا يمسح النعلين. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد المقبوري عن عبيد بن جريج أنه قال لعبد الله بن عمر يا أبا عبد الرحمن رأيتك تصنع 4 لم أرى أحدا من أصحابك يصنعها. قال وما هي ابن جريج؟ قال رأيتك لا تمس من الأركان إلا اليمانيين ورأيتك تلبس النعال السبتية ورأيتك تصبغ بالصورة ورأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس إذا رأوا الهلال ولم تهل أنت حتى كان يوم التروية. قال عبد الله يما الأركان فإني لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يمس إلى اليمانيين وأما النعال السبتية فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعل التي ليس لها شعر يتوضأ فيها فأنا أحب أن ألبسها. وأما الصورة فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبغ بها فأنا أحب أن أصبغ بها. وأما الهلال فإني لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يهل حتى تنبعث به راحلته.
باب التيمم في الوضوء والغسل. قال حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا خالد بن حفصة بنت سيرين عن ابي عطية رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لهن في غسل ابنته ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال اخبرني اشعث بن مسلم قال سمعت ابي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجب التيمم في تناوله وترجله وطوله بشان كل باب من التماس الوضوء اذا حانت الصلاة. وقالت عائشة حضرت الصبح فالتمس الماء فلم يوجد فنزل التيمم. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس مالك رضي الله عنه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم حانت الصلاه العصر فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوا فاتي رسول صلى الله عليه وسلم بوضوء ووضع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الاناء يده وامر الناس ان يتوضاوا منه. قال فرايت الماء ينبع من تحت اصابعه حتى يتوضا من عند اخرهم. باب الماء الذي نعم. جاءت بكسر الباء وفتح الباء وضم الباء. نعم. أحسن الله إليكم. باب الماء الذي يغسل به شعر الإنسان. وكان عطاء لا يرى به بأسا أن يتخذ من الخيوط والحبال وسؤر الكلاب وممرها في المسجد. وقال الزهري إذا ولغ في إناء ليس له وضوء غيره يتوضأ به. وقال سفيان قال هذا الفقه بعينه. يقول الله تعالى لم تجدوا ماء فتيمموا. وهذا ما في النفس منه شيء يتوضأ به ويتيمم. قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا إسرائيل عن عاصم عن ابن سيرين قال قلت لعبيدة عندنا من شعر النبي صلى الله عليه وسلم وصبناه من قبل أنس أو قال من قبل أهل أنس فقال أن تكون عندي شعرة منه أحب إلي من الدنيا وما فيها. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد عن ابن عون عن ابن سيرين عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما حلق رأسه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حلق رأسه كان أبو طلحة أول من أخذ من شعره. قال حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا شرب الكلب في اناء احدكم فليغسله سبعا. وقال احمد بن شبيب قال حدثنا ابي عن موسى عن ابن شهاب قال حدثني حمزه بن عبد الله عن ابي قال كانت الكلاب تبول وتقبل وتدبر في المسجد في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يرشون شيئا من ذلك. قال حدثنا عبد بن عمر قال حدثنا شعبة عن ابن ابي السفر او السفر عن الشعبي عن ابي بن حاتم قال سالت النبي صلى الله عليه وسلم وقال اذا ارسلت كلبك المعلم فقتل فكل واذا كل فلا تاكل فانما امسكه على نفسه. قلت ارسل كلبي فاجد معه كلبا اخر قال فلا تاكل فانما سميت على كلبك ولم تسمي على كلب اخر. باب من لم يرى الوضوء الا من المخرجين من القبور والدبر وقول الله تعالى او جاء احد منكم من الغائط. وقال عطاء في من يخرج من دبره الدود أو من ذكره نحو القملة يعيد الوضوء. وقال جابر بن عبد الله إذا ضحك في الصلاة عاد الصلاة ولم يعد الوضوء. قال الحسن إن أخذ من شعره وأظفاره أو خلع الخفين فلا وضوء عليه. وقال أبو هريرة لا وضوء إلا من حدث. ويذكر عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في غزوة ذات الرقاع فرمي رجل بسهم فنزفه الدم وركع وسجد ومضى في صلاته. وقال حسن وما زال المسلمون يصلون بجراحاتهم. وقال طاووس ومحمد بن علي وعطاء وأهل الحجاز ليس في الدم وضوء. وعصر ابن عمر بثرة فخرج منها الدم ولم يتوضأ. وبزق ابن أبي أوفى دما فمضى بصلاته. وقال ابن عمر والحسن في من يحتجم ليس عليه إلا غسل محاجمه. قال حدثنا ابن أبي ياسين قال حدثنا ابن أبي ذبيح عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال العبد بصلاة ما كان في المسجد ينتظر الصلاة ما لم يحدث. وقال رجل أعجمي ما الحدث يا أبا هريرة؟ قال الصوت يعني الضرطة. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عباد بن تميم عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال يصرف حتى أسمع صوت نجد ريحا. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن منذر أبي على الثوري عن محمد بن حنفية أنه قال علي كنت رجلا مذاء فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرت بمقداد الناس فسأله فقال فيه الوضوء. ورواه شعبة عن الأعمش قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة أن عطاء بن يسار أخبره أن زيد بن خالد أخبره أنه سأل عثمان بن عفان رضي الله عنه قلت أرأيت إذا جامع فلم يمن. قال عثمان يتوضا كما يتوضا للصلاه ويغسل ذكره. قال عثمان سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم سالت عن ذلك عليا والزبير وطلحه وابي بن كعب رضي الله عنهم فامروه بذلك. قال حدثنا اسحاق قال اخبرنا النضر قال اخبرنا شعبة عن الحكم عن ذكوان ابي صالح عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الرسول صلى الله عليه وسلم ارسل الى رجل من الانصار فجاء وراسه يقطر فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلنا اعجلناك فقال نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اعجلت او قال قحطت فعليك الوضوء او قال عليك الوضوء. تابعه وهب قال حدثنا الرجل هنا الأنصاري قال إلى رجل من الأنصار هو صالح الأنصاري السالمي. صالح الأنصاري السالمي نعم. أحسن الله إليكم. قال تابعه وهب قال حدثنا شعبة قال أبو عبد الله ولم يقل غندر يحيى عن شعبة الوضوء.
باب الرجل يوضئ صاحبه. قال حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا يزيد بن هارون عن يحيى عن موسى بن عقبة عن كريم مولى بن عباس عن اسامة بن زيد الرسول صلى الله عليه وسلم لما فاض من عرفة عدل الى الشعب وقضى حاجته وقال اسامة بن زيد فجعلت اصب عليه ويتوضا فقلت يا رسول الله تصلي؟ فقال المصلى امامك. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد قال اخبرني سعد بن ابراهيم ان نافع بن جبير المطعم اخبره انه سمع عروة بن المغيرة بن شعبة يحدث عن المغيرة بن شعبة انه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وانه ذهب لحاجة له وان مغيرة جعل يصب الماء عليه ويتوضا ويغسل وجهه ويديه ومسح براسه ومسح على الخفين. باب قراءة القرآن بعد الحدث وغيره. وقال منصور عن ابراهيم لا باس بالقراءة في الحمام بكتب الرسالة على غير وضوء. وقال احمد عن ابراهيم ان كان عليه مزار فسلم والا فلا تسلم. قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريم مولى بن عباس ان عبد الله بن عباس اخبرنا بات ليلة عند ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وخالته فاضطجعت في عرض الوسادة واضطجع الرسول صلى الله عليه وسلم واهله في طولها فنام الرسول صلى الله عليه وسلم حتى اذا انتصف الليل قال قبله بقليل وبعده بقليل استيقظ الرسول صلى الله عليه وسلم فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده ثم قرأ العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران ثم قام إلى شن معلقة فتوضأ منها فأحسن وضوءه ثم قام يصلي. قال ابن عباس وقلت فصنعت مثل ما صنع ثم ذهبت وقمت إلى جنبي فوضع يدي اليمنى على رأسي وأخذ بأذني اليمنى يفتلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم اوتر ثم اضطجع حتى اتى المؤذن فقام وصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. باب من لم يتوضا الا من الغشي المثقل. قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن امراته فاطمة عن جدتها اسماء بنت ابي بكر انها قالت اتيت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين خسفت الشمس فاذا الناس قيام يصلون واذا هي قائمة تصلي فقلت ما للناس فاشارت بيدها نحو السماء وقالت سبحان الله فقلت آية فاشارت اي نعم فقمت حتى تجلاني الغشي وجعلت أصب فوق رأسي ماء فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله واثنى عليه ثم قال ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيت في مقامي هذا حتى الجنة والنار ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثلا أو قال قريبا من فتنة الدجال لا أدري ذلك. قالت أسماء يؤتى أحدكم ويقال ما علمك بهذا الرجل فأما المؤمن أو قال الموقن لا أدري أي ذلك. قالت أسماء فيقول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا وآمنا واتبعنا فيقال نم صالحا فقد علمنا إن كنت لمؤمنا. وأما المنافق أو قال المرتاب لا أدري أي ذلك. قالت أسماء فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. باب مسح الرأس كله لقول الله تعالى وامسحوا برؤوسكم. وقال ابن المسيب المرأة بمنزلة الرجل تمسح رأسها. وسئل مالك أيجزئ أن يمسح بعض الرأس فاحتج بحديث عبد الله بن زيد رضي الله عنهما. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبي أن رجلا قال عبد الله بن زيد وهو جد عمرو بن يحيى أتستطيع أن تريني كيف كان الرسول صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ وقال عبد الله بن زيد نعم فدعا بماء ففرغ على يديه فغسل مرتين ثم مضمض واستنثر ثلاثا ثم غسل وجهه ثلاثا ثم غسل يديه مرتين ثم مسح رأسه بيده فأقبل بهما وأدبر بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه ثم غسل رجليه. باب غسل رجليه إلى الكعبين. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهب عن عمرو عن أبيه قال شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فدعا بتور من ماء فتوضأ له وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فأكفى على يده من التور فغسل يديه ثلاثا ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاث غرفات ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا ثم غسل يديه مرتين المرفقين ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بما أدبر مرة واحدة ثم غسل رجليه إلى الكعبين. باب استعمال فضل وضوء الناس. وأمر جرير بن عبد الله أهله أن يتوضأ بفضل سواكه. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم قال سمعت أبا جحيفة يقول خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة فأتي بوضوء فتوضأ فجعل الناس يأخذون من فضل وضوئه فتمسحون به. وصلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين والعصر ركعتين وبين يديه عنزة. وقال أبو موسى دعا النبي صلى الله عليه وسلم بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومج فيه ثم قال لهما اشربا منه وأفرغا على وجوهكما ونحوركما. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح بن شهاب قال أخبرني محمود بن الربيع قال وهو الذي مج رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه وهو غلام من بئرهم. وقال عروة عن المسور وغيره يصدق كل واحد منهما صاحبه. وإذا توضأ النبي صلى الله عليه وسلم كادوا يقتتلون على وضوئه. باب. قال حدثنا عبد الله بن موسى قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن الجعد قال سمعت السائب بن يزيد يقول ذهبت بي قالت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالت يا رسول الله إن ابن أختي وجع فمسح رأسي ودعا لي بالبركة ثم توضأ وشربت من وضوئه ثم قمت خلف ظهره فنظرت إلى خاتم النبوة بين كتفيه مثل زر الحجلة. باب من مضمض واستنشق من غرفة واحدة. قال حدثنا موسى قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبي عن عبد الله بن زيد أنه فرغ من الإناء على يديه فغسلهما ثم غسله ومضمض واستنشق من كفة أو كفة واحدة.
ففعل ذلك ثلاثا، فغسل يديه إلى المرفقين مرتين ومسح برأسه ما أقبل وما أدبر، وغسل رجليه إلى الكعبين، ثم قال: هكذا وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب مسح الرأس مرة. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبي قال: شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد رضي الله عنه وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ له فكفأ على يديه فغسلهما ثلاثا، ثم أدخل يده في اليمنى فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات من ماء، ثم أدخل يده في اليمنى فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده في اليمنى فغسل يديه المرفقين مرتين، ثم أدخل يده في اليمنى فمسح برأسه فأقبل بيده وأدبر بهما، ثم أدخل يده في اليمنى فغسل رجليه. وحدثنا موسى قال حدثنا وهيم قال مسح رأسه مرة. باب وضوء الرجل مع امرأته وفضل وضوء المرأة. وتوضأ عمر بالحميم من بيت نصرانية. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: كان الرجال والنساء يتوضؤون في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم جميعا. باب صب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءه على المغمى عليه. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن محمد بن المنكدر قال: سمعت جابرا يقول: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني أنا مريض لا أعقل، فتوضأ وصب علي من وضوئه فعقلت، فقلت: يا رسول الله لمن الميراث؟ إنما يرثني كلالة. فنزلت آية الفرائض. باب الغسل والوضوء في المخضب والقدح والخشب والحجارة. قال حدثنا عبد الله بن منير قال: سمعت أنه سمع عبد الله بن بكر قال: حدثنا حميد عن أنس قال: حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار من إلى أهله، وبقي قوم فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمخضب من حجارة فيه ماء، فصغر المخضب أن يبسط فيه كفه، فتوضأ القوم كلهم. قلنا: كم كنتم؟ قال: 80 وزيادة. قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو سامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومج فيه. قال حدثنا احمد بن موسى قال حدثنا عبد العزيز بن سلمة قال حدثنا عمرو بن يحيى عن ابي عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخرجنا له ماء في تور من صفر، فتوضا فغسل وجهه ثلاثا ويديه مرتين ومسح براسه فاقبل به وادبر وغسل رجليه. قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عائشة قالت: لما تقول النبي صلى الله عليه وسلم اشتد به وجهه استاذن ازواجه في ان يمرض في بيته فاذن له، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم بين رجلين تخط رجله في الارض بين عباس ورجل اخر. قال عبيد الله: فأخبرت عبد الله بن عباس فقال: تدري من الرجل الآخر؟ قلت: لا. قال: هو علي. وكانت عائشة رضي الله عنها تحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بعدما دخل بيته واشتد وجعه: هريقوا علي من 7 قرب لم تحل لوكيتهن لعلي أعهد إلى الناس وأجلس في مخضب لحفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، ثم طفقنا نصب عليه تلك حتى طفق يشير إلينا قد فعلتن، ثم خرج إلى الناس. باب الوضوء من التوبة. قال حدثنا خالد بن خالد قال حدثنا سليمان قال حدثني عمرو بن يحيى عن أبي قال: كان عمي يكثر من الوضوء. قال لعبد الله بن زيد: أخبرني كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ فدعا بتور من ماء فكفأ على يديه فغسلهما 3 مرار، ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنثر 3 مرات من غرفة واحدة، ثم أدخل يده فاغترف به وغسل وجهه 3 مرات، ثم غسل يديه المرفقين مرتين، ثم أخذ بيده ماء فمسح رأسه فأدبر به وأقبل، ثم غسل رجليه فقال: هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عماد بن ثابت عن أنس النبي صلى الله عليه وسلم دعا بنا بما فتح بقدح رحراح فيه شيء مما فوضع أصابعه فيه. قال أنس: فجعلت أنظر إلى الماء ينبع من بين أصابعه. قال أنس: فحزرت من توضأ ما بين 70 إلى 80. باب الوضوء بالمد. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مسعود قال حدثني ابن جابر قال: سمعت أنسا يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسله، قال: كان يغتسل بالصاع 5 أمداد ويتوضأ بالمد. باب المسح على الخفين. قال حدثنا الأصبغ بن الفرج المصري قال عن ابن وهب قال حدثني عمرو قال حدثني ابو النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عبد الله بن عمر عن سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح الخفين، وعن عبد الله بن عمر سأل عمر عن ذلك فقال: نعم، إذا حدثك شيئا سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تسأل عنه غيره. وقال موسى بن عقبة: أخبرني أبو النضر أن أبا سلمة أخبره سعد فقال عمر لعبد الله فذكر نحوه. قال حدثنا عمرو بن خالد الحراني وقال حدثنا الليث عن يحيى بن سعيد عن سعد بن ابراهيم عن نافع بن جبير عن عروة بن المغيرة عن أبيه المغيرة بن شعبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه خرج لحاجته فاتبعه المغيرة بإداوة فيها ماء فصب عليه حين فرغ من حاجته فتوضأ ومسح على الخفين. قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي سلمة عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري أن أباه أخبره أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يمسح على الخفين، وتابعه حرب بن شداد وأبان عن يحيى. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي عن يحيى عن أبي سلمة عن جعفر بن عمرو عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح على إمامة خفه، وتابعه معمر عن يحيى عن أبي سلمة عن عمرو قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم.
باب إذا أدخل رجليه وهما طاهرتان. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر عن عروة بن المغيرة عن أبيه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت لأنزع خفيه فقال دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين فمسح عليهما. باب من لم يتوضأ من لحم الشاة والسوق وكل أبو بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم فلم يتوضأوا. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل كتف شاة ثم صلى ولم يتوضأ. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن بكير عن بشاب قال أخبرنا جعفر بن أمية أن أباه أخبره أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحتز من كتف الشاة فدعي إلى الصلاة فألقى السكين وصلى ولم يتوضأ. باب من مضمض من السويق ولم يتوضأ. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار مولى بني حارثة أن سويد بن النعمان أخبره أنه خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام خيبر حتى إذا كان بالصهباء وهدنا خبر صلى العصر ثم دعا بالأزواد فلم يؤت إلا بسويق فأمر ببثره فأكل الرسول صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى المغرب فمضمض ومضمض ثم صلى ولم يتوضأ. حدثنا أصبغ قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن بكير عن كريب عن ميمونة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم عندها كتفا ثم صلى ولم يتوضأ. باب هل يمضمض من اللبن. قال حدثنا يحيى بن بكير وقتيبة كلاهما قال حدثنا الليث عن عقيل بن حمشاء عن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنه أن الرسول شرب لبنا فمضمض وقال إن له دسما. تابع يونس وصالح بن كيسان عن الزهري باب الوضوء من ومن لم ير من النعسة والنعستين أو الخفقة وضوءها. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام عن أبي عائشة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم يصلي فليركض حتى يذهب عنه النوم فإن أحدكم إذا صلى ونعس لا يدري لعله يستغفر فيسب نفسه. قال حدثنا أبو مالك قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم في الصلاة فلينم حتى يعلم ما يقرأ. باب الوضوء من غير حدث. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عامر قال سمعت انسا حاء وقال وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سفيان قال حدثني عمرو بن عامر عن انس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضا عند كل صلاه. قلت كيف كنت تصنع؟ قال يجزئ احدنا الوضوء ما لم يحدث. قال حدثنا خالد بن خالد قال حدثنا سليمان قال حدثني يحيى بن سعيد قال اخبرنا بشير بن يسار قال اخبرنا سعيد بن قال خرجنا مع الرسول صلى الله عليه وسلم حتى اذا كنا بالصهباء صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عصرت فلما صلى دعا بالأطعمة فلم يؤت إلا بالسويق فأكلنا وشربنا ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم من المغرب فمضمض ثم صلى لنا المغرب ولم يتوضأ. باب من الكبائر ألا يستتر من بوله. قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم بحائط من حيطان المدينة أو مكة فسمع صوت إنسان يعذبان في قبورهما وقال النبي صلى الله عليه وسلم يعذبان وما يعذبان في كبير ثم قال بلى كان أحدهما لا يستتر من بوله وكان الآخر يمشي بالنميمة ثم دعا بجريد فكسر كسرتين فوضع على كل قبر منهما كسرة فقيل له يا رسول الله ما فعلت هذا؟ قال لعله أن يخفف عنهما ما لم تيبسا أو قال إلى أن ييبسا. باب ما جاء في غسل البول. وقال النبي صلى الله عليه وسلم صاحب القبر كان لا يستتر من بوله ولم يذكر سوى بول الناس. قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثني روح بن القاسم قال حدثنا عطاء بن ابي امامه عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا تبرز حاجته اتيته بماء فيغسل به. باب قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا محمد بن القاسم قال حدثنا الاعمش عن مجاهد عن طاووس بن عباس رضي الله عنه قال مر الرسول صلى الله عليه وسلم بقبره فقال انما لم يعذبني وعذبني كابن واحد وكان يستتر من البول يوم الاخر وكان يمشي بالنميمه ثم خذ رجله تربط وشق نصفين فغرز في كل قبر واحدة. قال يا رسول الله لما فعلت هذا؟ قال لعله يخفف عنه ما لم ييبسا. قال ابن مثنى وحدثنا وكيع قال حدثنا معش قال سمعت مجاهدا ذكر مثله وقال يستتر من بوله. جاء في الحديث الذي جاء بالجريدة هو أبو بكر وعند الطبراني في الأوسط. نعم أحسن الله إليكم. قال باب ترك النبي صلى الله عليه وسلم والناس الأعرابي حتى فرغ من بوله في المسجد. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا امام قال اخبرنا اسحاق عن انس بن مالك النبي صلى الله عليه وسلم راى اعرابيا يبول في المسجد فقال دعوه حتى اذا فرغ دعا بماء فصبه عليه. باب صب الماء على البول في المسجد. قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود بن ابي هريرة رضي الله عنه قال قام اعرابي فبال في المسجد فتناوله الناس فقال له النبي صلى الله عليه وسلم دعوا وريقوا على بوله سجلا من ماء او قال ذنوبا من ماء فانما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. قال حدثنا عبد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يحيى بن سعيد قال سمعت انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب يهريق الماء على البول. قال حدثنا خالد قال وحدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال سمعت انس بن مالك رضي الله عنه قال جاء اعرابي فبال في طائفه المسجد فزجره الناس فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم ولما قضى بوله وامر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب بماء فاهريق عليه. باب بول الصبيان. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن ابي عائشة ام المؤمنين انها قالت اوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فبال على ثوبه فدعا بماء فاتبعه اياه. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن بشاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ام قيس بنت محصن انها اتت بمن صغير لم ياكل الطعام الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاجلسه الرسول صلى الله عليه وسلم في حجره فبال على ثوبه فدعا بماء فنضح ولم يغسل. باب البول قائما وقاعدا. قال حدثنا ادم قال حدثنا شعبة عن مشان ابي حذيفة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم سباطة قوم فبال قائما ثم دعا بماء فجئت
يعجنه بماء فتوضأ. باب البول عند صاحبه والتستر بالحائط. قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن حذيفه قال رايتني انا والنبي صلى الله عليه وسلم تماشى فاتى سباطه قوم خلف حائط فقام كما يقوم احدكم فبال فانتبذت منه فاشار الي فجئته فقمت عند عقبه حتى فرغ. حسبك. نقف للاذان ثم نكمل بعد الاذان الى اقامه الصلاه، نصلي ثم الذي يريد يتوضا بعد ذلك، ناخذ 10 دقائق بعد الصلاه ان شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا اله الا الله. مفصول يا شيخ انفصل. اللهم صل انفصل به. جزاك الله خير يا شيخ. هذا عندنا ولا عند غيرنا؟ استنى منه. طيب تفضل. بسم الله. السلام عليكم. قال رحمه الله تعالى باب البول عند سباطة قوم. قال حدثنا محمد بن عرارة قال حدثنا شعبة عن منصور عن ابي وائل قال كان ابو موسى الاشعري يشدد في البول ويقول ان بني اسرائيل كان اذا صاب ثوب احدهم قرضه. فقال حذيفة ليته امسك. أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم سباطة قوم فبال قائما. باب غسل الدم. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال حدثني فاطمة عن أسماء قالت جاءت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم فقالت أرأيت إحدانا تحيض في الثوب كيف تصنع؟ قال تحته ثم تقرصه بالماء وتنضحه وتصلي فيه. قال حدثنا محمد قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها قالت جاءت فاطمة ابنة أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن امرأة مستحاض فلا أطهر فدع الصلاة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إنما ذلك عرق وليس بحيض فإذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي. قال وقال أبي ثم توضئي لكل صلاة حتى يجيء ذلك الوقت. باب غسل المني وفركه وغسل ما يصيب من المرأة. قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عمرو بن ميمون الجزائري وعن سليمان بن يسار عن عائشه قالت كنت اغسل جنابه من ثوب النبي صلى الله عليه وسلم ويخرج الى الصلاه وان بقع الماء في ثوبه. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد قال حدثنا عمرو عن سليمان قال سمعت عائشه حاء وحدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمرو بن ميمون عن سليمان بن يسار قال سالت عائشه في المني عن المني يصيب الثوب فقالت كنت اغسله من ثوب رسول الله فيخرج الى الصلاه واثر الغسل في ثوبه بقع الماء. باب اذا غسل الجنابه وغيرها فلم يذهب اثره. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمرو بن ميمون قال سالت سليمان بن يسار في الثوب تصيب الجنابه قالت عائشه كنت اغسله من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يخرج الى الصلاه واثر الغسل فيه بقع الماء. قال حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا عمرو بن ميمون بن مهران عن سليمان بن يسار عن عائشه انها كانت تغسل من ثوب النبي صلى الله عليه وسلم ثم اراه فيه بقعه او قال بقعا. باب أبوال الإبل والدواب والغنم ومرابطها. وصلى أبو موسى بدار البريد والسرقين والبرية إلى جنبه فقال ها هنا وثم سواء. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس قال قدم أناس من عكل أو قال عرينة
فاجتووا المدينة فأمروا النبي صلى الله عليه وسلم بلقاح وأن يشربوا من أبوالها والبارها وانطلقوا فلما صحوا قتلوا راعي النبي صلى الله عليه وسلم واستاقوا النعم. فجاء الخبر في أول النهار فبعث في آثارهم فلما ارتفع النهار جيء بهم فأمر فقطع أيديهم وأرجلهم وسمرت أعينهم وألقوا في الحرة يستسقون فلا يسقون. قال أبو قلابة فهؤلاء سرقوا وقتلوا وكفروا بعد إيمانهم وحاربوا الله ورسوله. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو التياح يزيد بن حميد عن أنس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل أن يبنى المسجد في مرابض الغنم باب ما يقع من النجاسة في السمن والماء. وقال الزهري لا بأس بالماء ما لم يغيره طعم أو ريح ولون. قال أحمد لا بأس بريش الميتة. وقال الزهري في عظام الموتى نحو الفيل وغيره أدركت ناسا من سلف العلماء يمتشطون بها ويدهنون بها ولا يرون بها بأسا. وقال ابن سيرين وإبراهيم ولا بأس بتجارة العاج. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن بشاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عباس عن ميمونة النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن فأرة سقطت في سمن فقال القوها وما حولها فاطرحوه وكلوا سمنكم. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا معه قال حدثنا مالك عن بشاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عباس رضي الله عنه عن ميمونة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن فأرة سقطت في سمن فقال خذوها وما حولها فاطرحوه. قال معه قال حدثنا مالك ما لا أحصيه يقول عن ابن عباس عن ميمونة. قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن بن منبه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل كلم يكلمه المسلم في سبيل الله يكون يوم القيامة كهيئتها إذ طعنت تفجر دماء اللون لون الدم والعرف عرف المسك. باب الماء الدائم. قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال اخبرنا الوزيرات ان عبد الرحمن بن مزرعه حدثه انه سمع ابا هريره انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن الاخرون السابقون. وباسناده قال لا يبولن احدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه. باب اذا القي على ظهر المصلي قذر او جيفه لم تفسد عليه صلاته. وكان ابن عمر اذا راى في ثوبه دما وهو يصلي وضعه ومضى بصلاته. وقال ابن مسيب والشعبي اذا صلى في ثوبه دما وجنبته او لغير القبله او تيمم وصلى ثم ادرك الماء في وقته لا يعيد. قال حدثنا عبدان قال اخبرني ابي عن شعبة عن ابي اسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد قال وحدثني احمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمه قال حدثنا ابراهيم بن يوسف عن ابي اسحاق قال حدثني عمرو بن ميمون ان عبد الله بن مسعود حدثه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت وابو جهل واصحابه له جلوس اذ قال بعضهم لبعض أيكم يجيء بسلاج زور بني فلان فيضع على ظهر محمد صلى الله عليه وسلم إذا سجد. فانبعث أشقى القوم فجاء به فنظر حتى سجد النبي صلى الله عليه وسلم ووضعه على ظهره بين كتفيه. وأنا أنظر لا أغير شيئا لو كان لي منعة أو منعة. قال فجعلوا يضحكون ويحيل بعضهم على بعض ورسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد لا يرفع رأسه حتى جاءته فاطمة فطرحت عن ظهره فرفع رأسه ثم قال اللهم عليك بقريش. قالها 3 مرات فشق عليهم إذ دعا عليهم. قال وكانوا يرون أن الدعوة في ذلك البلد مستجابة. ثم سماه اللهم عليك بأبي جهل وعليك بعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة وأمية بن خلف وعقبة بن أبي معيط. وعد 7 فلم يحفظه وقال فوالذي نفسي بيده لقد رأيت الذين عد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قيل هو عمار بن الوليد بن المغيرة. نعم أحسن الله عليك. قال فالذي نفسي بيده لقد رأيت الذين عد رسول الله صلى الله عليه وسلم صرعا في قليب بدر. باب البزاق والمخاط ونحوه في الثوب. قال عروة عن مسور ومروان خرج النبي صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية فذكر الحديث وما تنخم النبي صلى الله عليه وسلم مخامة إلا وقعت في كف رجل منهم فدلك بها وجهه وجلده. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن حميد عن ناس قال بزق النبي صلى الله عليه وسلم في ثوبه طوله ابن أبي مريم. قال أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني حميد قال سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم باب لا يجوز الوضوء بالنبيذ ولا المسك وكره الحسن وابو العالية. وقال عطاء التيمم أحب إلي من الوضوء باللبيذ واللبن. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن ابي سلمة عن عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم قال كل شراب أسكر فهو حرام. باب غسل المرأة أباها الدم عن وجهه. وقال ابو العالية امسحوا عن رجلي فإنها مريضة. قال حدثنا محمد قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن أبي حازم أنه سمع سالم بن سعد الساعدي رضي الله عنه وسأله الناس ما بيني وبينه أحد بأي شيء دو يجرح النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ما بقي أحد أعلم به مني كان علي يجيء بترسه في ماء
وفاطمة تغسل عن وجه الدم، فأخذ حصير فأحرق فحشي به جرحه. باب السواك. وقال ابن عباس: بت عند النبي صلى الله عليه وسلم فاستن. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أحمد بن زيد عن غير بن جرير عن أبي بردة عن أبيه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فوجدته يستن بسواك بيده يقول أع والسواك في فيه كأنه يتهوع. قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن حذيفة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام إليه يشوصه بالسواك. باب دفع السواك إلى الأكبر. وقال عفان: حدثنا صخر بن جويرة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أراني تسوق بسواك فجعلني رجلان أحدهما أكبر من الآخر فنولت السواك الأصغر منهما وقيل لي كبر فدفعت إلى الأكبر منهما. قال أبو عبد الله: اختصره نعيم عن ابن المبارك عن أسامة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما. باب فضل من بات على الوضوء. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سفيان عن منصور عن سعد بن عبيدة عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك لصلاة المضجع على شكل ثم قل: اللهم أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلته بنبيك الذي أرسلته فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة واجعلهن آخر ما تتكلم به. قال فردته على النبي صلى الله عليه وسلم فلما بلغ: اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت قال فلما بلغت: اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت. قلت: ورسولك؟ قال: لا ونبيك الذي أرسلت. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الغسل. وقول الله تعالى: وإن كنتم جائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. وقوله جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابر سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. باب الوضوء قبل الغسل. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن هشام عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم: النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره ثم يصب على رأسه 3 غرف بيديه ثم يفيض الماء على جلده كله. قال هذا عبد الله بن يوسف. نعم طيب تفضل. أحسن الله إليك. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن المشي عن سالم بن ابي الجعد عن قريب عن ابن عباس رضي الله عنه عن ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال: توضأ رسول الله وضوء للصلاة غير رجليه وغسل فرجه وما صاب من الاذى ثم فاض عليه الماء ثم نحى رجليه فغسل وهذه غسله من الجنابة. باب غسل الرجل مع امرأته. قال حدثنا آدم بن أبي قال حدثنا ابن أبي بن عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغسل النبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من قدح يقال له الفرق. باب الغسل بالصاع ونحوه. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثني عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني أبو بكر بن حفص قال: سمعت أبا سلمة يقول: دخلت أنا وأخو عائشة على عائشة رضي الله عنها فسأله عن غسل النبي صلى الله عليه وسلم فدعت بنا إن نحو من صاع فاغتسلته وأفاضت على رأسها وبيننا وبينها حجاب. قال أبو عبد الله قال: يزيد بن هارون وبهز والجدي عن شعبة قدر صاع أو قدر صاع. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال حدثنا أبو جعفر إنه كان عند جابر بن عبد الله هو وأبوه عنده قوم فسألوا عن الغسل فقال: يكفيك صاع. فقال رجل: ما يكفيني. فقال جابر: كان يكفي من هو فمنك شعرا وخير منك ثم أمنا في ثوب. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن ابن جابر بن زيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسلان من إناء واحد. وقال يزيد بن هارون وبهز والجدي عن شعبة قدر صاع. باب من أفاض على رأسه 3. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال حدثنا سليمان بن صرد قال حدثني جبير بن مطعم أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أنا فأفيض على رأسي 3 وأشار بيديه كلتيهما. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن مخول بن راشد عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يفرغ على رأسه 3. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا معمر بن يحيى بن سام قال حدثنا أبو جعفر قال أنه قال لي جابر: أتاني ابن عمك يعرض بالحسن بن محمد بن حنفية قال: كيف الغسل من الجنابة؟ فقلت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ 3 أكف ويفيض على رأسه ثم يفيض على سائر جسده. فقال لي الحسن: إني رجل كثير الشعر. فقلت: كان النبي صلى الله عليه وسلم أكثر منك شعرا. باب الغسل مرة واحدة. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد عن مشي عن سالم بن أبي الجعد عن قريب عن ابن عباس أنه قال: قالت ميمونة: وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم ماء للغسل فغسل يديه 2 أو 3 ثم أفرغ على شماله فغسل مذاكيره ثم مسح يده بالأرض ثم مضمض واستنشق غسل وجهه ويديه ثم فاض على جسده ثم تحول من مكانه فغسل قدميه. باب من بدأ بالحلاب أو الطيب عند الغسل. قال حدثنا محمد بن قال حدثنا أبو عاصم عن حضرة عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان الرسول إذا اغتسل من الجنابة دعا بشيء نحو الحلاب فأخذ بكفه
وبدأ بشق رأسه الأيمن ثم الأيسر فقال بهما على رأسه. باب المضمضة والاستنشاق في الجنابة. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثني أبي قال حدثني عمش قال حدثني سالم عن كرب بن عباس رضي الله عنه قال حدثتنا ميمونة قالت صببت للنبي صلى الله عليه وسلم غسلا فأفرغ بيمينه على يساره وسلم ثم غسل فرجه ثم قال بيده الأرض ومسحها بالتراب ثم غسل ثم تمضمض واستنشق ثم غسل وجهه وفاض على رأسه ثم تلحف وغسل قدمه ثم أتي بمنديل فلم ينفض بها. باب مسح اليد بالتراب ليكون أنقى. قال حدثنا أحمد قال ولهذا قال بعض أهل العلم أن النفض مكروه والصحيح أنه جائز كما ورد في بعض الأحاديث. نعم. أحسن الله إليكم. باب مسح اليد بالتراب ليكون أنقى. قال حدثنا أحمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمش عن سالم بن أبي الجعد عن كرب بن عباس رضي الله عنه عن ميمونة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من الجنابة فغسل فرجه بيده ثم دلك بها الحيض ثم غسلا ثم توضأ وضوءه للصلاة فلما فرغ من غسله غسل رجليه. باب هل لهذا يحيل هناك سنة كثير من الناس حتى في مراحضنا الأولى إذا الإنسان اغتسل وانتهى وهو في المرحاض يعني في المغسل ينتقل فيغسل رجليه لوحدهما. نعم. أحسن الله إليكم. باب هل يدخل الجنوب يده في الإناء قبل أن يغسلها إذا لم يكن على يده قدر غير جنابه. وأدخل ابن عمر والبراء بن عازب يده في الطهور ولم يغسلها ثم توضأ ولم ير ابن عمر وابن عباس رضي الله عنه بأسا بما ينتضح من غسل الجنابه. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال أخبرنا أفلح عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل وأنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد تختلف أيدينا فيه. قال حدثنا مسدد قال حدثنا ماد بن هشام عن النبي عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله يغسل من الجنابة يغسل يده. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن حفص عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل وأنا والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد من جنابة. وعن عبد الرحمن بن القاسم عن أبي عائشة رضي الله عنها فذكر مثله. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن جبر قال سمعت أنس مالك رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم المرأة من نساء يغتسلان من إناء واحد. زاد مسلم وهب عن شعبة من الجنابة. باب تفريق الغسل والوضوء. ويذكر عن ابن عمر رضي الله عنه أنه غسل قدميه بعدما جف وضوءه. قال حدثنا محمود بن محبوب قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن كرب بن ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنه قال قالت ميمونة وضعت الرسول صلى الله عليه وسلم يغتسل به فأفرغ على يده وغسل مرتين أو ثلاثة ثم أفرغ بيمينه على شماله وغسل مذاكره ثم دلك يده بالأرض ثم وضوء واستنشق ثم غسل وجهه ويده وغسل رأسه ثلاثة ثم أفرغ على جسده ثم تنحى وقال وغسل قدميه. باب أفرغ بيمينه على شماله في الغسل. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا أبو حميد قال حدثنا الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن كرب بن ابن عباس عن ابن عباس عن ميمونة بنت الحارث قالت وضعت للرسول صلى الله عليه وسلم غسلا وسترته وصب على يده وغسل مرتين أو مرتين. قال سليمان ولا أدري أذكر الثالثة أم لا. ثم أفرغ بيمينه على شماله وغسل فرجه ثم دلك يده بالأرض وبالحائط ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه ويده وغسل رأسه ثم صب على جسده ثم تلحف فغسل قدميه فناولت خرقة فقال بيده هكذا ولم يردها. باب إذا جامع ثم عاد ومن دار على نساء في غسل واحد. قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا ابن أبي عدي ويحيى بن سعيد عن شعبة عن إبراهيم بن محمد بن المنتشر عن أبيه قال ذكرت لعائشة فقالت يرحم الله أبا عبد الرحمن كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيطوف على نسائه ثم يصبح محرما ينضح طيبا. قال حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا أنس مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في الساعة الواحدة من الليل والنهار وهن 11. قال قلت ليزن أو كان يطيقه؟ قال كنا نتحدث أنه أعطي قوة 30. وقال سعيد عن قتادة إن أنسا حدثهم 9 نسوة. باب غسل المدي والوضوء من. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا زائدة وهن 11 نسوة زوجاته 9 اللي معه 9 والثنتين من هم تكملة 11؟ نعم ماريا وريحانة. نعم. أحسن الله إليك. طيب ما هي زوجاته من هم؟ نعددها. لا خلاص خديجة ماتت، احنا الآن على 9 اللي موجودات: سودة وعائشة زينب ميمونة. لا زينب الأولى قد ماتت. الآن 9: حفصة، أم حبيبة أيوة، وأم سلمة اللي مات عنهن النبي صلى الله عليه وسلم. أنا أتكلم عن اللي مات عنهن النبي صلى الله عليه وسلم 9. تمام. طيب تفضل. أحسن الله عليك.
باب غسل المذي والوضوء منه. قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا زايد عن ابي حصين عن ابي عبد الرحمن عن علي قال كنت رجلا مذاء فامرت رجلا يسال النبي صلى الله عليه وسلم الى كان ياتيه فسال فقال توضا واغسل ذكرك. باب من تطيب ثم اغتسل وبقي اثر الطيب. قال حدثنا ابو النعمان قال حدثنا ابو عوانة عن ابراهيم بن حمد المنتشر عن ابي قال سالت عائشه فذكرت لها قول ابن عمر وما احب ان اصبح محرما انضخ طيبا. فقالت عائشة أنا طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم طاف من نسائه ثم أصبح محرما. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا حكم عن إبراهيم عن أسود عن عائشة قالت كأني أنظر إلى وبيس الطيب في مفرق النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم. باب تخليل الشعر حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه وتوضأ وضوءه للصلاة ثم اغتسل يخلل بيده شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء 3 مرات ثم غسل سائر جسده. وقالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغرف منه جميعا. صلى الله على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بالدعوة نحيا.